صافي. دابا هنا فهاد الغرزه اللي ضربنا في الثوب ما غنزيدوش الغراز. صافي، بعد ما قطعنا الثوب صافي ما نبقاوش نزيدو الغراز. هنا غنخدمو دابا هاد جوج غراز اللي عندنا في الجنب. الخيط بدا كيقصر ليا. هنا كما قلت لكم ما زدت حتى غرزه، ضربت الغرزه الاولى، غندير العقيقة الاخيرة في هاد الجهة بحال هكا. غنقز هاد الغرزه ونمشي فوق العقيقة ناخذ غرزه، نخدم هكذا واحد، جوج، ثلاثة. هاد الغرزه هادي هي الوسطانيه، شفتوها هنا. دابا غنرجع فيها، تبعوا معايا. دابا غنبداو نديرو في ديك الزواقه اللي شفتو في الصورة، غنمشي فيها ونجي نطلع فيها هكذا واحد جوج غريزات على شكل سنيسله هكذا هكذا. صافي، ها هما جوج غريزات، الغرزه الاولى ها الغرزه الثانية، يعني جوج. صافي، غنقزو هاد الغرزه ونمشيو الثانية بحال هكا. ها هي، شفتو كنخليو هذا هكا مائل، وغنخدمو فوق العقيقة غرزه، ونديرو العقيقة الاخيرة في هاد الجهة بحال هكا. بعد ما نقلنا الغريزة ها هي، نخدمو هاي الغرزه الاخيرة. صافي، ناخدو من الثوب بحال هكذا ونرجعو بحال هكا. الغرزه الاولى نضربو عاود هنا وهنا غرزه، وهذه حتى هي غرزه. شفتوا دابا هنا غنجيو لهنا مباشرة لهذا الخط هذا، وغادي نقرب لكم شوية بحال هكا، وغندير 4 الغريزات، واحد، جوج، ثلاثة، ثلاثة، 4. غناخد هاد الغرزه ها هي، شفتوا ها هي، وغنقز هاد الغرزه ونمشي لهادي بحال هكا، وغنخدم غرزه من هنا للعقيقه وغرزه من هنا. ناخذ هاد الغرزه اللي بقات لي هنا، ناخذ من الثوب ناخذ هاد الغرزه. شفتوا، نتمنى يكون واضحة لكم هاد النسق هذا، غير تبعوا معايا من الاول حتى الاخر ان شاء الله غادي تفهموا الطريقة. بحال هكا غنخدم عاود هنا 4، 1، 2، 3، 4. عاود نخدم هنا هاد الغرزه هادي واحد، ونخدم الغرزه اللي هنا يعني الرابعة اللي درنا في داك الصف هكذا. شفتوا، ونمشي مباشرة لهاد الغرزه اللي حداها هكذا. شفتوا، نخدم هكذا هاد الغرزه، نخدم بالثوب هكا ضريبة، ونرجع بحال هكا. وبحال هكذا كنرجعو عادي. هنا كنرجعو نيت في 4، 1، 2، 3، 4. شفتوها؟ خدمو هنا الوسط، الخيط نقادو، نكملوا الخدمة هكذا. هاد الوسط هذا نخدمو وحده من هادو، حيت عندنا فيهم كنخدمو في داك السطيه 4. ها هي وحده، ونرجعو بحال نفس الجهة الاخرى بحال هكا. نخدمو هاد الغرز اللي بقاو لينا بحال هكا. هنا ناخدو من الثوب ضريبة هكا، نقرب لكم شوية، نرجع هاد الغريزات، واحد هنا ها اثنان، ونرجع في هادو بربعه نيت هكا، واحد جوج ثلاثة ها ربعة. شفتوا؟ هذه كنخليها واضحة باش كنرجع فيها دائما. دابا غنخدموا الاولى في هذا الوسط هذا، ركزوا معايا وكنتمنى الشرح ديالي يكون واضح. ها هي الاولى. دابا غندير عقيقة هكذا في الوسط، غنقز هكذا. هنا خدمنا هاد الغرزه، نخدموا الغرزه الرابعة اللي كنقول لكم خليوها واضحة شوية. ها هي، وغاديه نمشي للغرزه اللي حداها فوق الخيط، نهبط لهنا. ها هي هكذا، شفتوا؟ نخدم هاد جوج غرز، بحال هكذا، ونرجع هكذا. هنا نرجعو بربعة، واحد جوج ثلاثة، ها الرابعة. الرابعة نخليو هاد العقيدة هكذا، هاد الغريزة باينة لأن ديما كنرجعو فيها. نخدم هاد الغرزة الأولى ونخدم تحت من جهة العقيقة من هنا غرزة، من جهة من العقيقة من هنا غرزة، وهاد الغرزة ها هي من هنا، ونخدم الرابعة اللي كنخليهم من هنا ها هي، ونرجع لهنا هكذا بحال هكا. هنا دابا شفتوا غنشدو هكذا غريزة الثوب ونضربو هاد الغرزه هادي شفتوا، ونخدم 4 كما العادة، 2 3 4. نخدم وحده هنا صافي. دابا هنا غنبدا نفتح كوزه ديال العقيق، غنبدا نفتح هاد السهم هذا ماشي كوزة، غنبدا نفتح الطريقة ديال العقيق هكا بشكل سهم ديال البداية. بدينا بعقيقه، نقزو هاد الغرزه كما كنا كنقزو هنا، غنقزو عاود هكذا، نديرو العقيقة الثانية هنايا نتوما، هاي نقزو دابا هادي نمشيو لهادي شوف هكذا. هنا غنخدمو وحيده من هادوك الربعه، ديما كنخدمو الفوقانيه هكذا، وغنمشي مباشرة لهنا هكذا ها هي، ونخدم هاد الغرزه اللي باقا لي هنا غير وحده، ندفن هاد الخيط ونرجع ندير خيط اخر. هنا راني عوضت درت هاد الخيط هنا وثبته، غنرجع نخدم هاد الغرزه وحده اللي بقات لنا هكذا صافي، ونرجع. نخدم هذاك الخيط فيه 4 ديال الغريزات، 1 2 3. شدوا اللي عندي لهنا 4. صافي. ونرجع دابا عادي في هذا الوسط اللي كيكون فيه هذا العقيق. كل عقيقة كنخدم فيها 2 غرزات، وحده من هنا حيت انا بديت دابا كنحل في الثانية، نتمنى تكونوا فاهمين الشرح ديالي. نخدم هاد الغرزه اللي عندي هنا ونخدم وحده من فوق هادوك 4 اللي كنعمر بيهم، ديما كناخذ منهم وحده، بحال اللي كندير زيادة الغرز باش كتزاد ليا بحال ما هكا. شفتوا هنا بقات ليا غير غرزه وحده، فين غندير هادي؟ هاهي. شفتوا غندير هكذا غرزه في الثوب. لاحظوا معايا هنا بعد ما درت غرزه في الثوب غناخد غرزه من هنا وغندير غرزه في الثوب. يعني 2 غرزات عندنا هنا في الثوب. عاد باش نكمل هذه نيت 1 2 وهذه 3. صافي هنا غندير غير 3 باش نكمل من هنا. ها هي نعاود ندير العقيقة. شفتوا هي بدات كتبان. نديرو العقيقة، نقزو غرزه ونمشيو فوق العقيقة. عاود هنا نديرو في هذا الوسط كاينه غريزة نخدموها، ونخدمو فوق العقيقة غريزة بحال هكا. ندير عقيقة، غنقز هادي هي ونمشي لهنا. شفتوا عاود غنخدم الغرزه هي الرابعة فوقانيه. نخدم هاد الغرزه اللي عندي هنا وحده، هنا لاحظوا معايا في الثوب كنضرب 2 مرات، نضرب غرزه الاولى وناخذ واحد الغرزه من الخيط ونرجع نضرب الغرزه الثانية في الثوب. صافي حسبنا الغرزه الاولى هي 1، هنا غنزيد 2 2 3. صافي شفتوا هنا باش كنعوضوا دابا القياس هو هذا اللي غنطلعوا به هكا، نبقاو غاديين حنا هكذا. انا نمشي معكم حتى لهنا ونرجع. هنا غنخدم هادو هكذا راندا عادي. صافي ساليت الحلة ديال السهم ديال هاد العوينات. ناخدو الثوب بحال هكا، نرجع بحال هكا وندير العقيقة. يعني دابا غنبدا بحال نفس الخطوة اللي درنا في الاول. غادي نديرو العقيقة بحال هكا ونمشيو ونديرو العقيقة عاود هنا ونكملو، حيت نرجعو عاود نبداو ونديرو نفس اللي درنا هنايا هاد السنيسله هادي، ونبداو عاود من الاول وحنا خدامين بهاد الطريقة. عاود غنديرو هنا هاد الخطيط هذا، هاد قلت لكم هاد السنيسله اللي غنطلعو هنا بجوج غريزات، ونبقاو غاديين بنفس العملية اللي مشينا مع بها هادي. يعني باش ما نطولش عليكم الفيديو، كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة وفهمتوا الشرح ديالي باش تكملوا ان شاء الله. بحال هكا هاد الصف غنمشي هكذا ندير الحقيقة، نزيد نشرح لكم مزيان شنو غيبقى لكم. غير الصف الثاني ديروا هاد السنيسله هذه اللي فيها جوج غريزات، وتبداو عاود تفتحوا هاد السهم هذا اللي بهاد الخويطات هادو. كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة ويكون عجبكم هاد نص طوق ديال اليوم هذا. ما تنساوش الى عجبكم ديروا لي like وتقولوها لي في الكومنتات، وشكرا لكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.